سلام، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. المهم في هذا الفيديو غادي نجاوب على واحد السؤال اللي كيتعاود ليا بزاف وما كاينش شي فيديو حطيته الا وما طرحتوهش ليا. هذا السؤال هو كيفاش نجاوبوا على السؤال 9 و10 في الريجيونال. كيف كتعرفوا انا في السؤال 9 و10 كيطلبوا منكم طون بوين دو فيو، الراي الشخصي ديالكم. وكيف كتعرفوا ان عليه نقطه، سؤال 9 عليه نقطه وسؤال 10 عليه نقطه. كاين البعض منكم كيقولوا لي راه ما عندناش داك الفوكابولير باش غادي نجاوبوا على هاد لي كيسيون. واش ممكن ندير جو سوي داكور ونحبس، ولا جو سوي با داكور ونحبس بلا ما ندير لا جوستيفيكاسيون؟ نو، لا جوستيفيكاسيون راه ضروري عافاكم ما تنساوش، لان في النقط عندكم فيه نقطه. اوكي، النقط كيشوفوا لي فوت دورتوغراف، يعني حاولوا ما ديروش بزاف لي فوت دورتوغراف، وكيشوفوا واش انت داخل في لو تيم ولا اور سوجي. يعني حاولوا دائما انكم تبقاو في السوجي ديالكم، ما تخرجوش في داك لو سوجي اللي هما عطاو لكم. اي troisièmement كيشوفوا لا جوستيفيكاسيون، واش درتو لا جوستيفيكاسيون مقنعه، واش قنعتوهم. ماشي مثلا نقول لك انا واش انت مع هاد الحاجه تقول لي انا معاها، نقول لك علاش تقول لي حيت بغيت. داكوغ، خصك تقنعني، ماشي ضروري يكون واحد الحجه اللي تكون واو، فهمتوني؟ لا، المهم بواحد الحاجه بسيطه، مثلا انا مع هاد الحاجه حيت كنشوف ان هاد الحاجه ترررر. اوكي، وهذا الشيء اللي غادي نشوفه اليوم ان شاء الله. غادي نعطيكم دي بوين دو فيو ولا اجوبه جاهزه اللي تقدر تصلح لكم في اي موضوع. نتوما يعني الناس اللي ما عندهمش الفوكابولير، بلاص ما تبقى دير جو سوي داكور وتبقى تفكر، جبت لكم دي زارغومون اللي ممكن توظفوهم في اي سؤال تطرح لكم، في اي موضوع تطرح لكم. بالنسبه للسؤال 9 و10، وبلا ما نطول عليكم بزاف نبداو. Alors, pour هاد les questions de réaction face au texte, en fait سؤال 9 و10 العنوان ديالهم هو réaction face au texte، يعني ردة الفعل ديالك en face ديال الناس. داكور، جبت لكم 3 arguments اللي غادي ديروهم pour، يعني 3 arguments ولا 3 réponses ولا 3 phrases، سميوهم كيف بغيتو، اللي تقدروا توظفوهم فاش تكونوا avec l'idée، و 3 اللي غادي توظفوهم فاش تكونوا contre l'idée. داكور، يعني الجواب او الراي ديالك حطيته لكم انا في جمله، يعني بلا ما تفكر تجيب شي حاجه من راسك، فقط غادي توظف تحفظ هاد الجمل اللي عطيتك وتوظف وحده فيهم. داكور، نبداو بلا première phrase qui est avec. Personnellement, je suis avec le fait de فلان. par exemple إلا كانت Antigone غنقولو personnellement, je suis avec le fait d'Antigone. D'accord? Parce que, en tant qu'un être humain, je défends tout ce qui facilite le bien pour tout le monde. نعاودو. Personnellement, شخصيا, je suis avec le fait de أنا مع الفعل ديال فلان. Parce que, en tant qu'un être humain, بما أنني إنسان, je défends tout ce qui facilite le bien pour tout le monde. ودافع عن كل ما يهين le bien للجميع. D'accord? هذه la première phrase. Pour, avec. D'accord. La deuxième phrase, de mon sens, je vois que فلان a raison. Oui, je vois que, entre parenthèses, a raison de s'opérer de cette façon. Parce que je trouve que c'est la meilleure et la seule manière de se rendre face à cette situation. D'accord. نعاودو نشرح لكم بالعربية باش تفهموا مزيان. De mon sens, في اتجاهي, je vois que أرى أن فلان لديه الحق في هذا التصرف. a raison de s'opérer de cette façon. Parce que je trouve que لأنني أجد أن هذه que c'est la meilleure et la seule manière. هذه هي الطريقة الصحيحة والوحيدة de se rendre face à sa situation. يعني ليتصرف أو يعني باش معرفش
يعني هذه هي الطريقه الصحيحه ان باش يتصرف في هاد لا سيتوياسيون. داكوغ اوكي، ما عرفت كيفاش نشرحو لها باردون. كنتمنى مهم تكونوا فهمتوني. ندوزو لا troisième phrase. ديما كنبقاو في pour avec فاش كنكونوا avec l'idée. OK. Pour moi, je vois que ce comportement est bien car il a un grand rôle dans la consolidation des relations humaines dans la vie quotidienne. نعاودو نشرحو بالعربية واسفة على اي صداع كتسمعوا على برا حيت خاص لي المايك. اوكي. Pour moi, بالنسبة لي, je vois que ce comportement est bien. أرى أن هذا التصرف جيد. car لأن il a un grand rôle ou là il joue un grand rôle dans la consolidation des relations humaines dans la vie quotidienne. لأنه يلعب دور كبير في la consolidation des relations humaines يعني في تقوية العلاقات البشرية في حياتنا اليومية. داكو هنا غنكونوا سالينا لي 3 فراز اللي نقدروا نوظفوهم فاش نكونوا بور. داكو هاد لي 3 بثلاثه بهم غيفيدوكم في نيمبورط كيل سوجي. داكو دابا غادي ندوزو les phrases qui sont contre. يعني إلا أنا كنت contre داك لو comportement, contre ديك التصرف أو contre ديك الفكرة, شنو غادي نقولو؟ هنا غادي نعرفو شنو غادي نقولو. كيفاش غادي تدافعوا على الفكرة ديالكم فاش تكونوا contre. نبداو. Je suis contre ce comportement parce que c'est un malfait car il gâte à la société et pour l'individu. أنا ضد هذا التصرف لأنه c'est un malfait يعني لأنه تصرف غير لائق. car il gâte à la société et pour l'individu. il gâte يعني كتعني يشوه لأنه يشوه بالمجتمع والفرد. داكو الجملة الثانية اللي هي في حالها فقط جبت لكم الكلمات أو الصيغة مختلفة. راه في حالها ما مبدلين فوالو غير الصيغة مختلفة. Ce comportement est un malfait car il porte atteinte à la société et pour l'individu. هذا التصرف غير لائق لأنه يضر أو يلحق الأذى بالمجتمع والفرد. داكوغ هاد جوج راهم فحال نعاودوهم بجوج وركزوا معايا مزيان باش تشوفوا راه ما كاينش فرق بيناتهم. Premièrement, je suis contre ce comportement parce que c'est un malfait car il gâte à la société et pour l'individu. أنا ضد هذا التصرف لأنه غير لائق ويشوه المجتمع والفرد. هذا الأول. ثاني اللي هو في حاله فقط الصيغة جبتها لكم مختلفة. Ce comportement est un malfait car il porte atteinte à la société et pour l'individu. يعني هذا التصرف غير لائق لأنه يضر أو يلحق الأذى بالمجتمع والشخص. هادو لي بروميي، كاين واحد وكاين جوج وهما مختلفين كاع، يعني اختاروا اللي بغيتو اللي جاتكم سهله في الصيغه ديالها. ندوزو لا دوزيام فراز ولا لا troisième. De mon côté, j'admets que cette action est. ركزوا معايا حيت جبت لكم 1 2 3 4 جبت لكم 4 الكلمات و4 بهم كيتشابهوا فقط باش يكون واحد التنوع باش ماشي كلكم ديروا فحال يعني جبت لكم 4 الكلمات وانتم اختاروا. كيف كتعرفون ديما كنجيب لكم التنوع باش ما ديروش كلشي فحال. داكو نعاود باش تكملوا معايا. De mon côté, j'admets que cette action est nuisible ou bien néfaste ou bien funeste ou bien sinistre. D'accord? نختاروا حنايا néfaste. De mon côté, j'admets que cette action est néfaste car il représente un mauvais côté de sa personnalité. نشرح لكم بالعربية.
في من جانب ديالي أرى أن هاد لاكسيون أو هاد لو كومبورتمون هاد التصرف اي néfaste يعني غير جيد خايب خبيث car il représente un mauvais côté de sa personnalité لأنه يظهر لنا الجانب الخايب في الشخصية ديالو. D'accord. نمرو la troisième ou la quatrième phrase. De mon point de vue, ce comportement est sinistre. كيف ما شفتوا sinistre عطيتها لكم في la phrase اللي كانت قبل. Sinistre ولا est néfaste ولا nuisible ولا funeste. هاد الربعة كاملين كيعنيو خايب كيعنيو غير لائق وكيعنيو mauvais. يعني بلاص ما تبقاو تكتبوا mauvais درت لكم هاد لي 4 باش تبدلوا بهم. نعاودوا باش تكملوا معايا تاني. De mon point de vue, ce comportement est sinistre puisqu'il entraîne ou bien puisqu'il incite du mal pour l'être humain. Entraîne يعني provoque, ok, provoquer يعني كي يلحق الأذى مهم بحال هكا. Et la société en général, ce qu'il fait de l'éviter. De mon point de vue, من وجهة نظري, ce comportement est sinistre. هذا التصرف غير لائق puisqu'il entraîne du mal pour l'être humain بما أنه يلحق الأذى بالنسبة للبشرية et la société en général والمجتمع بصفة عامة. Ce qu'il fait de l'éviter. Ce qu'il fait de l'éviter يعني بحال كنقولوا هذا الذي يجعلنا نيفيتيوه. ديما كنسى حتى كندير الفيديو كيمشيو لي كلمات نتجنبه فوالا يعني ce qu'il fait de l'éviter هادشي هذا ما يجعلنا ان نتجنبه. دونك هادو كانوا هما لي فراز اللي غادي تستعملوا باش تجاوبوا على لي كيسيون 9 و10 حيت بزاف منكم لقيت عندهم هذا المشكل. داكشي علاش جبت لكم دي ريبونس اللي تقدروا تستعملوهم في اي موضوع او اي فكره حطوا لكم. هادو هما الاجوبه يعني الا كنتي افيك راه حطيت لكم افيك هادوك الاولين وإلا كنتي كونتر راه هاد الاخرين هما ديال كونتر. يعني بلاص ما تقول جو سوي افيك وتحط نقطه وتمشي تكمل البرودكسيون ما غاديش تحسب ليك حيت كيف قلت لكم كيشوفوا لكم لا نوت ديال لي فوت دورتوغراف. حاولوا ما ديروش اخطاء املائيه كثيره وكيحسبوا لكم في ديك النقطه كيدخلوا لكم هاد لي فوت دورتوغراف وكيدخلوا لكم لي يعني الا هضرتي اور سوجي الا كنتي خارج الموضوع حتى هي راه كتحسب وحتى لا جوستيفيكاسيون راه كتحسب. يعني الا كنتي داير جوستيفيكاسيون راه كيحسبوها ليك ما دايرهاش راه كتمشي ليك لا نوت ديال لا جوستيفيكاسيون. دونك ما كتضمنش دوك لي دو بوين. مي كنوعدكم انكم الا دخلتوا هادشي اللي حطيت لكم دو بوين ديالكم راهم مضمونين وحطيتوهم في جيبكم وسي الله يسهل عليكم. وما تنساوش ديروا لي ابوني وتشجعوني وتهلاو لي في راسكم وبسلامه عليكم. وما تنساوش الفيديو الجاي ان شاء الله قولوا لي في الكومنتير علاش تبغيوه يكون كيهضر وخليت لكم الراحه.